اي والله. زينب. نعم. احكي لنا شنو الحادث؟ كنا انا وابويا بالبيت، امي كانت بالزيارة، فبس انا وابويا بالبيت بالغرفة نايمين انا وياه، فتقريبا الساعة 2 انا نمت. انتوا عائلتكم بس انت وامك؟ وعندي اخوات متزوجات. تمام، ما عندك اخوان؟ لا ما عندي اخوان. تمام. فبالبيت بس انا وابويا، كنا امي بالزيارة، فالساعة 2 انا كنت اقرا نمت ماكو شيء. انت طالبه؟ اي طالبه تمريض. باي صف زينب؟ تخرجت هاي السنة. من جامعه؟ لا اعدادية. اعدادية. اي نعم. أي. فالساعة 2 نمت ماكو شيء، تقريبا ورا ساعة حسيت اكو حركة كلش قريبه علي، فقعدت لقيت يعني واحد قريب علي لزمني انا راسا ضربته، ظليت لازمته من ايده وهو لازمني يحاول انه ما اشوف وجهه، فظليت اني ادفع بيه، كان ضربني بالمسدس، ضربني اني شلون يعني تخربطت، فوقعت ايدي هديته، كان كنت يعني لازمته وعضيته، فوقعت ايدي هديته، كان اخذني سحلني ويم الباب مال الغرفة كان اكو ضوء قليل. كم واحد؟ 3. هم طبوا 3؟ اي 3 اللي شفتهم اني بالغرفة 3. فسحلني يم الباب مال الغرفة، ظليت اشوف يعني شفت ان انا حتى كنت عبالي يعني هذا حلم مو حقيقة، فظليت اشوف عددهم، ظل يضرب بي، ضربني على راسي وضربني على اصبعي، كسر اصبعي. كان يقول لي واحد من عندهم كان يحكي، كان يقول لي احنا عندنا معلومات عنكم، عندكم ذهب وفلوس وين؟ فاني يعني من الخوف قلت له بالكنتور، فراح للكنتور ظل يدور، بعدين ظلوا يدورون بالبيت، كان قال لي راح نطلع احنا، بس انا شنو كنت انزف كلش يعني اذوني بالضرب. براسك ضربك؟ براسي ضربني 13 خياط براسي وكسر باصبعي، ومن غير الضرب يعني خراميش بجسمي. فبعدين قال لي احنا راح نطلع، اذا سمعت لك اي صوت ارجع عليك بطلقه اموتك. فاني قلت له بس عوفني لا تسوي لي شيء، باثناء من كنت اني اصرخ هددني، قال لي اذا ما تسكتين انا راح اغتصبك، فاني سكتت، خفت انه صحيح يسويها فسكتت. عاد بعدين طلعوا، من طلعوا ظليت انا ببالي وين ابويا؟ ليش ابويا ما حس بي كل هذا اللي صار وهو كان نايم بصفي؟ فقعدت لقيت الغرفة مالتنا الملابس كلها مطيعيها، الكنتور مكسور، فطلعت ادور على ابويا وانا انزف قوة امشي، لقيت ابويا بالاستقبال، احنا كنا نايمين بالغرفة، لقيت ابويا بالاستقبال ميت مكتفي وايديه يعني شناطه خاليها، فانا خفت ما قدرت اتقرب على ابويا، وعبالي يعني هم بعدهم موجودين بالبيت، يعني ما عبالي هم كلهم طلعوا. فرحت بالشارع ظليت اعيط، اجوا الجوارين دخلوني لبيتهم، واجوا بعدين شافوا الحادث وخبروا. يعني جيت لقيتي ابوك ميت؟ اي شفت. خانقيه؟ اي خانقيه. يعني خانقين ابوك وبعدين جايين عليك؟ هو ابويا عرفهم، يعني شايفهم وعرفهم فخنقوه. من اهل المنطقة هم؟ اي من المنطقة. جوارين؟ اقربائنا. شماله؟ اي. ويعرفون ابويا ويعرفون انه احنا ما عندنا احد وبس بنات وكلش زين يعرفونه، واختهم جيراننا، بس يعني انا ما اعرف يعني شنو هاي النذاله اللي هيك سووا، ويعرفون ابويا هو شنو، ابويا رجال كبير وكان اسير، ليش هيك سويتوا بي؟ كان يعني اخذتوا الفلوس اخذتوا كل شيء، بس مو هيك تسوونه، ليش يعني هسه احنا شنو حياتنا؟ دمروا حياتنا، ظلينا بس احنا وامي، يعني ليش شنو اللي استفاديتوه انتم؟ وحيدر فوقاها يعني يعرف احنا شنو بينا ويعرف ايش عندنا.